مشروع بمنحة البطالة. الفيديو تاع اليوم غادي نقدموا فيه واحد الطريقة تقدر تخدم بها وتدخل بها دراهم من البيت فقط، طريقة بسيطة ما تحتاج فيها راس مال كبير، والأهم من هذا أنه ماشي ناس بزاف راهم يعرفوا هذه الطريقة، ماشي ناس بزاف راهم يخدموا فيها، مع أنه الطريقة سهلة بالبزاف. Donc الطريقة تاع اليوم هي أنك تفتح صفحة تاع فيسبوك تشري فيها منتجات من موقع علي اكسبريس للناس، يعني الشراء هذا يكون عند الطلب، حتى الناس يتواصلوا معك ويديروا من عندك commande، انت غادي تعرض فيها منتجات حتى الناس يديروا commande تشري لهم هذو المنتجات، وكي تتوصل بهم يخلصوك هما في هذو المنتجات، و bien sûr تكون زايد الفائدة تاعك. في هذا المشروع واش غادي تحتاج؟ غادي تحتاج بطاقة تاع فيزا ولا ماستر كارد اللي السعر تاعها راه يدير 200,000، والناس اللي راهم يتواصلوا معايا على صفحة الانستغرام تاعي راهم يدوها باطل، حرفيا باطل. غادي نخلي لكم الرابط تاع الانستغرام تاعي في خانه الوصف، الناس يتواصلوا معايا باش تحصلوا على هذه البطاقة. حاجة واحدة اخرى، غادي تحتاج تفتح صفحة تاع فيسبوك تعرض فيها منتجات من موقع علي اكسبريس، الناس كما قلت لكم كي يشوفوهم يتواصلوا معاك وغادي يقول لك نحتاج هذا المنتج، انت automatiquement غادي تقول له غادي نشري لك المنتج، تتواصل به بعد فترة اللي هي شهر ولا 45 يوم. حاليا المنتجات راهم يوصلوا في الخف من موقع علي اكسبريس، des fois راهم يوصلوا في 10 ايام حتى 12 يوم، يعني سرعة التواصل بالمنتجات ماهيش كما قبل، راهي توصل بالخف. وثاني استفيدوا من فترة التخفيضات اللي راهي جاية. وثاني غادي نزيد نعطيكم حاجة واحدة اخرى تزيد تنقص لكم من اسعار المنتجات. اذا مثلا سعر المنتج يدير 10 دولار، غادي نعطيك طريقه تقدر من خلالها تحصل على نفس المنتج ب 6 دولار ولا ب 8 دولار maximum، واللي هي ال bot تاع التليجرام اللي غادي نخليه لكم في خانه الوصف. ادخل لل bot تاع التليجرام، دير نسخ للرابط تاع المنتج من موقع علي اكسبريس وحطه في ال bot تاع التليجرام، وبهذه الطريقة غادي يعطيك ال bot رابط واحد اخر، هذا الرابط تصيب فيه نفس المنتج بسعر اقل من السعر الاصلي، والشراء غادي يكون من التطبيق تاع علي اكسبريس. Donc ما غاديش تخافوا اذا فيه نصب ولا، لانك الدفع غادي تدفع في موقع علي اكسبريس وليس في ال bot، ما غاديش تخلص في ال bot الداخل، غادي يعطيك رابط كي تكليكي فيه يعاود يدخلك نفس التطبيق اللي هو تطبيق علي اكسبريس وتخلص تما، وبهذه الطريقة غادي تكون هاني. ال bot مجرب، ما فيه حتى نصب، ما فيه حتى مشاكل، غادي تشري من موقع علي اكسبريس، يعني غادي تشري من مكان مضمون. هذه الطريقة تخليك تزيد تدي فائدة اكبر. Donc المنتج اذا قلت لكم يدير 10 دولار، غادي انت automatiquement تبيعها ب 15 دولار ولا 20 دولار، وال bot هذا يزيد ينقص لك السعر ل 6 دولار. Donc غادي تدي بدل ما تدي 10 دولار فائدة غادي تدي 14 دولار فائدة، والفائدة هذه غادي تديها بالدينار، لان الشخص هذا في الجزائر غادي يعطيك المبلغ بالدينار، سواء يعطيه لك في يدك اذا كان الشخص هذا قريب منك، ولا اذا كان من ولاية واحدة اخرى غادي يبعث لك عن طريق البريد، يخلصك بال CCP ولا بريدي موب. واذا حبيت تبعث له المنتج ويوصله للدار، راه كاينين شركات توصيل بزاف، منهم ياليدين، منهم DHD، منهم وورد اكسبريس، منهم كازيتور، كاين بزاف شركات توصيل اللي راهم يوصلوا حاليا لحد باب المنزل. Donc الطريقة هذه ما تحتاج انك تخدم براس مال كبير، مليون اكثر من كافيه، وكما قلت لكم مليون و500 تاع البطالة اكثر من كافيه انك تبدا في مشروع كيما هذا. بطاقة راهي باطل وتشارجيها بدراهم مليون، ولا تشارجيها سيدي كبداية شارجيها غير ب 500,000، وبدا تشري منتجات من موقع علي اكسبريس وعرضهم في صفحتك على الفيسبوك. قادر حتى تدير لهم فيديوهات بنفسك، تصور بالتليفون وترفع على الصفحة تاعك تاع الفيسبوك، وبهذه الطريقة غادي يجوك les commandes. وثاني اعتمدوا على التيك توك، لانه تيك توك راه فيه مشاهدات بزاف، مشاهدات كبار بالبزاف، يعني تقدر تجيب des commandes بشكل مجاني من عرض صوره او فيديو للمنتج هذا على حسابك في التيك توك. Donc للناس اللي راهم محتاجين البطاقة تواصلوا معايا على الانستغرام، غادي نخليكم كامل الروابط اللي حكيت عليهم درك نخليهم لكم في خانه الوصف، واللي ما فهمش كاش حاجة يكتب لنا في خانه التعليقات، ولا يتواصل معايا على الانستغرام ويسال ونفهمه اي حاجة ما راش فاهمها. والسلام عليكم.